اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وخرق بنيانهم ودمر ديارهم ومزق أجسامهم وقتل شبانهم ورمل نساءهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب المسلمين يا رب المستضعفين. اللهم من أراد بالباكستان سوءا فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم احفظ قادة المجاهدين واحفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم انصر عبدك سيف الله وأعذه من كل شر ومن كل سوء واحفظه بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظ عبدك سيف الله برحمتك يا خير الحافظين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعز الجهاد والمجاهدين وانصر عبادك المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كشمير وفي فلسطين وفي شام وفي كل مكان. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في غزة. اللهم ثبت أقدامهم واحفظ أطفالهم يا أرحم الراحمين. ارحم أطفال أهل الغزة ارحم أطفال أهل فلسطين برحمتك يا خير الناصرين. اللهم ثبت قلوبهم وسدد رميهم وأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. اللهم انج إخواننا المسجونين. اللهم انج إخواننا المجاهدين من سجن الكفار واخرج منهم آمنين سالمين غانمين فاتحين يا رب العالمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم أكرمنا ولا تهنا وأعزنا ولا تضلنا وزدنا ولا تنقصنا وآثرنا ولا تؤثر علينا واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين. اللهم يا ذا المن والعطاء. اللهم يا ذا الجود والكرم. اللهم
اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اخلص قلوبنا واستر عيوبنا واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. اللهم احفظ بالباكستان ولسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ عساكر المجاهدين وعساكر بالباكستان، واحفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا وللمؤمنين والمؤمنات. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا واسعا وارزقنا حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك. اللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك. اللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك وارزقنا حسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم اجعل القرآن لربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب غمومنا وهمومنا. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم فرج همومنا واكشف غمومنا. يا ستار العيوب يا غافر الذنوب كفر عنا سيئاتنا واغفر لنا ذنوبنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل دعاءنا. اللهم تقبل شهداءنا. اللهم تقبل شهداءنا وارحم موتانا. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا برحمتك يا سميع الدعاء. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم تقبل دعاءنا ونداءنا وبكاءنا يا أرحم الراحمين. لا تردنا آئسين، لا تردنا خاسرين. اللهم اجعلنا من خادمين القرآن وذرياتنا برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الله